في ذاك الكاميرا حنا تخافين غير هادو برك. صح والله نحسب لك تحت. وهذه منا يسمى كما chambre داخل تاع وكيفاش قلت لي يا سي عبد القادر مغوهل، قلت لي كيفاش هذه؟ هذه تأسست عندها 6 قرون، في القرن التاسع تأسست. ما شاء الله. قديمة قديمة. خرجت منها ناس كبار. خرجت منها، شوف الناس كما يقول لك المعروفين حاليا، كاين الوزير غلام الله عبد الله، كاين الشيخ سي عبد الله، الشيخ سي بوزيان نسمع به تاع سيدي خطار، وكاين سي عبد الله الرزيوي. ايه معروف هذا هو. وهذا على بالك بلي تخيل بلي الوزير، شوف الوزير كان في هذه الاماكن ويرقد هكا، ها كيما هكا فيهم هنا. ها يبدو، انا شنو نقول يبدو فيهم هنايا. كيما هكا. صح. مش حاجه سهله باش الانسان ماهيش يطلع. حاجة فات عليها صح. هذو ما تنساش. ضريحة هنا.